احنا شعب وانتوا شعب، واللي هز القلب منا عمره ما هزلكوا قلب، رغم ان الرب واحد، لينا رب وليكوا رب. وردة برية وبراءة احنا بنشوف الطفولة، وانتوا شايفينها سبايا تثبتوا بيها الفحولة. احنا يسعدنا خيالها لما ترسم في الكتاب، وانتوا لو عدى خيالها يطلع لكم في ثانية ناب. انتوا بتحبوا الجهامة واحنا فرحة وابتسامة، احنا حرية وكرامة وانتوا سجن وشرع غاب، احنا شعب وانتوا شعب. مصر بالنسبة لنا سومة ولا ناصر او حليم، مصر بالنسبة لكم خيمة او امارة او حريم. احنا اللي فديها بحياتنا ونحبها ونرضى بقليلها، وانتوا عايزين تنهبوها وتسرقوا خيرها ونيلها. احنا يسقط منا شهداء زينة الدنيا وشبابها، وانتوا قلتوا كنتوا سعدة لما داسوا فوق ترابها. احنا اقرب وانتوا بعدة، احنا ثورة وانتوا ردة، يا طابور خامس وقاعدة للعدو الواقف ببابها. احنا شعب وانتوا شعب. احنا بنشوف الاله رحمة للعبد اللي تاه، عفو عن مخطئ مسيء، توبة او طوق للنجاة. وانتوا تعبان المقابر والمقارع للحريم، سد باب الرحمة غية واللي يغلط في الجحيم، واللي يضحك يبقى كافر، والعبوس اخر النعيم. احنا بنحب الحياة وانتوا اعداء الحياة، احنا شعب وانتوا شعب. احنا بنشوف الحقيقة والعقيدة في اي دين، كنت قبطي او يهودي ولا ضمن المسلمين، رب واحد معنى واحد. الرسالة يا مؤمنين ما تكذبوش، ما تغيروش في النوايا والوشوش، حب جارك زي اهلك احفظه ولا تخنوش، وانت تيجوا تخونوه يختلف في الرأي عنكو تحلوا دمه وتقتلوه، وتقولوا ديننا قال لنا. اي دين يا ادعية ولا نبي من الانبياء يؤمر بكافر تصلبوه، ولا شيعة تكفروه، ولا بوز تبهدلوه، واللي بيفكر ضال وتحرموا حتى الحلال، وتحللوا فكر الضلال وتحكمونا يا اغبياء. احنا شعب وانتوا شعب. الله. احنا شايفين الرسول رحمة مهداه للبشر، حلم من اجل الوصول للكمال المنتظر. احنا شايفين ان ديننا دعوة للنور والحضارة، وانتوا حاصرينه في حكاية طوب قصير او ستارة. احنا شايفين ابن سينا وابن رشد والحسين، وانتوا شايفين ابن لادن والكهوف المظلمين. احنا عشاق الارادة والحقيقة واليقين، وانتوا تجار المنابر والبخور والمجذوبين، الخادعين للخاضعين، والآكلين الشاربين الصاعدين النازلين للمصالح والمناصب. وأما أمريكا بتؤمر تصرخوا بقولة أمين، إحنا شعب وإنتوا شعب. إحنا بصري بسيط وراضي، عسكري جاي من نجوع، يسمع الراديو الصغير الأذان يملاه خشوع، يدعي في الليل اللي خلقه، يحمي عيلته، يزيد في رزقه، في الدعاء تنزل دموع عند رب العالمين صدقة من غير فلسفة، مش صوت جهوري في ميكروفون يصرخ يهدد بالوعيد، وكأنه واخد من السماء توكيل يكفر بعضنا، يهدينا نرجع مسلمين. يا عم ما احنا مسلمين ومؤمنين وموحدين من قبل حتى ما تتولد، واحنا اللي وحدنا الإله قبل الديانة ما تتوجد. ولأن مصر المؤمنة قبل التاريخ في دمنا، عمرنا ما هنبقى زيك ولا انت هتكون زينا. لم غنمك او جمالك او مبخرك او عيالك، والمشانق من حبالك والعشيرة والخيام، خد زعيقك، خد سريخك، خد فتاويك واللجام، خد حرام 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 حرام، حلال عليك يا مسيلمة اللي سرقته مننا، وابعد بعيد عن ارضنا لانكو ولاننا احنا شعب وانت شعب. الله رائع. الله يخليك.